السلام عليكم. النهارده هتكلم على حاله طبيه شائعه نادره بنشوفها كتير، ممكن تكون شفتها معاك، مع والدتك، مع حد من عيلتك، مع اي حد ممكن تشوف معاه الحاله دي. تابعنا على مدار الحلقه. معاك احمد الشامي، امتياز علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا يا ريت تنزل تعمل لايك واشتراك للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. ويلا نشوف الانترو. النهارده هتكلم على متلازمه النفق الرسغي او الكاربال تانيل سندروم. هي حاله شائعه بتسبب الم او تنميل في منطقه كف الايد، وده نتيجه ضغط على الميديان نيرف او العصب الاوسط او عصب معدي في الايد من قدام. ركز قوي معايا دلوقتي في منطقه الكف من قدام. لو خدت بالك في كأن في جسر او معديه من فوق، تحتها تانل او تحتها نفق. النفق ده ماشي فيه اوتار العضلات، معاها هنا ماشي عصب اسمه الميديان نيرف او العصب الاوسط. العصب ده هو معدي. لو انت استخدمت ايدك فتره طويله، اسباب كتير هتكلم عليها كمان شويه، وبالتالي حصل التهاب لبعض اوتار العضلات اللي موجوده ومعديه في النفق ده مع العصب الاوسط او مع الميديان نيرف، فبالتالي تبدا تزنق الميديان نيرف معاها. اذا سويلنج او ورم لبعض اوتار العضلات دي تزنق معاها العصب الاوسط، فتسبب لي التنميل وتسبب لي الاعراض اللي انا هشوفها دلوقتي. طيب بالنسبه للاسباب، عاده النساء وكبار السن هم اكثر عرضه للاصابه للكاربال تانيل سندروم او لمتلازمه النفق الرسغي عن غيرهم، ولكن في بعض الاسباب ممكن تتحكم في الموضوع. فمثلا الوراثه عامل مهم في الموضوع، عن طريق ان في بعض الناس النفق نفسه عندهم بيكون ضيق شويه عن الطبيعي، او ضيق شويه عن اللي المفروض يكون موجود فيه الشكل، فبالتالي الضيق ده او قله الشكل ممكن تزنق العصب السابع لوحده اصلا، فبالتالي تلاقي الموضوع وراثي او فاميليال ومنتشر ما بين العائلات نفسها. استخدام الايد مرارا وتكرارا، ريبيتيتيف يوز اوف الهاند، عن طريق ان انا بستعمل ايدي باستمرار على فترات زمنيه طويله، وبالتالي العضلات اللي معايا بتشتغل، ولما تشتغل كتير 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 يحصل ورم في الاوتار بتاعتي، وبالتالي تزنق العصب، زي ما اتكلمت بالظبط على فكره الاصابه. الحمل، وده سبب شائع جدا وبنشوفه بسبب التغيرات الهرمونيه اللي ممكن تاثر لي على الموضوع ده. اي ظرف صحي تاني زي السكر، الامراض المزمنه، الام المفاصل الروماتويد او الروماتويد ارثرايتس، كل دي حاجات تسبب لي على المدى البعيد الحاجات دي، او تسبب لي الاصابه دي. بالنسبه للعلاج لازم تاخد بالك من موضوع او من نقطه مهمه، وهي ان المرض اصلا بطبعه بيسوء وبيزيد على مدار الوقت. فمن الافضل انك اول ما تحس بشكل من الاصابه او تحس ان في مشكله تبدا تروح لدكتور علشان يقيمك اذا كنا هنروح لعلاج بدون جراحه او لعلاج جراحي، نون سيرجيكال تريتمنت او سيرجيكال تريتمنت. لازم تاخد بالك احنا هنتحرك في انهي اتجاه. بالنسبه للنون سيرجيكال تريتمنت، وده هنا هيتكلم على بعض النقط هنتكلم عنهم، وفي اخرهم التمارين. ركز معايا قوي دلوقتي. اول حاجه بالنسبه للجبيره، بتلبس جبيره في ايديك وانت نايم على مدار اليوم علشان تمنع الحركه اللي موجوده في المعصم او اللي موجوده في ايديك، وبالتالي انت كده بتحمي المفصل من الحركه، وبالتالي بتقلل الحركه في العضلات، وبالتالي لو في ورم هيقل. الادويه المضاده للالتهابات او النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز، دي ادويه مضاده للالتهابات وبتكون كويسه انها بتقلل الالم. في بعض الناس بتحقن كورتيزون نفسه، وده برضه بيقلل الالم ولكنه فتره مؤقته، الدكتور بيحطه كفتره مؤقته ولكنه ليس العلاج الامثل. انت بتحطه كاسباب تقلل الورم والكلام ده، على امل ان مفيش مشكله، وان شاء الله الحاله مش هتسوء اكتر من كده ومش هنحتاج جراحه. رابع حاجه وده الاهم، اكسرسايز. اول حاجه بنعمل تمارين تحريك للعصب او نيرف جلايد، ان انا بحرك العصب ذات نفسه. ركز معايا كده بالظبط. بفرد ايدي بالشكل ده بالظبط، وببدا انزل ايدي لتحت، وبايدي الثانيه بشد راسي كده وابدا اعمل كده. هبدا احس بتنميل في الثلاث صوابع ونص اللي هنا، 3 صوابع ونص اللي ناحيه ايدي دي، ناحيه ايدي الكبيره، 3 صوابع ونص دول. مجرد احساس التنميل وان انا بفرد واتني، ده يعتبر بعمل جلايد او بعمل حركه للعصب نفسه. ده تمرين مهم. في تمارين تانية وهي تمارين استطاله للعضلات الموجوده. انا اتكلمت ان العضلات لما بتزيد او لما حجمها يزيد يحصل سويلنج فيها، ورم، مش تزيد شيء جيد، لا هي تزيد شيء سيء، بالتالي ممكن تسبب لي المشكله. فانا هعمل لها استطاله على طريق 3 تمارين. التمرين الاول، بعمل ايدي بالشكل ده. لو حسيت ان في شد من هنا جامد، ببدا اضم ايدي واعمل الحركه كده. بدات احس ان الشد هنا قل شويه، اعمل كده الشد زاد. عاوز ازود الشد اكتر واكتر، ببدا اشد بايدي كده. المهم او التفصيله المهمه ان انا بعمل الكلام ده او التمارين اللي جايه كلها على مدار 30 ثانيه. ركز، 30 ثانيه. ال 30 ثانيه دول بثبت فيهم، وبعدين بريح دقيقه مثلا او 30 ثانيه زيهم، وابدا اعمل التمارين تاني على مدار من 3 ل 4 مرات. بالنسبه للتمرين الثاني يعتبر نفس الوضعيه، بحط ايدي قدام بنفس الشكل ولكن لتحت. الموضوع سهل، وحسيت ان في شد من فوق هنا،
عاوز ازود الشد شويه عكس التمرين اللي فات، انا لو ضميت ايدي كده الشد بيزيد. طب عاوز ازود الشد اكتر واكتر، بايديا بزق، ويبقى برضه لمده 30 ثانيه. بالنسبه للتمرين الثالث وهو ان انا بحط الايدين مقابلين لبعض بالشكل ده، وشايف الكوع بتاعي فين، ببدا الكوع يبعد وايدي تنزل، الكوع يبعد وايدي تنزل، واثبت لمده 30 ثانيه. الغرض من التمارين دي زي ما انا قلت هي تمارين استطاله علشان اقلل الورم الموجود، وفي نفس الوقت التمرين اللي قلته في الاول او النيرف جلايد او تحرك العصب نفسه علشان العصب نفسه يتحرك معاك، وده شيء جيد. كده انا بحاول الم الموضوع بشكل بسيط. خد بالك ان ده مش العلاج النهائي، دي مجرد هوم بروجرام وحاجات تعملها في البيت، لازم تتابع مع دكتور في التفاصيل دي علشان الموضوع ما يسوقش ويبقى بالتالي القرار محتاج عمليه وانت تطنش. طيب انا محتاج عمليه امتى؟ يعني العلاج انا اتكلمت عن النون سيرجيكال تريتمنت، بتكلم على السيرجيكال تريتمنت ازاي؟ السيرجيكال تريتمنت هنا او العمليه بحتاج فيها حاجه معينه قوي، ان انا اعرف امتى اعمل العمليه اصلا. العمليه هنا ليها 3 اسباب. اولا على مدى الخطوره، فلو انا عندي الخطوره قويه او الموضوع كبير او في ازمه اصلا والالم لا يحتمل، ساعتها ممكن تلجأ للعمليه. تاني حاجه حصل مشكله في الصمب نفسه، ودي ازمه اكبر. يعني ايه حصل مشكله في الصمب؟ الصمب هو الصباع الكبير، حصل مشكله في العضلات الخاصه بالصباع الكبير، فما بقتش قادر امسك الحاجه كويس. لما اجي امسك الحاجه ايدي تترعش، لا حاسس بالم مخليني حتى مانع ان انا استخدم الانشطه اليوميه بتاعتي. اذا الموضوع معيق واثر على اهم صباع في ايديك وهو الصباع الخامس او الصباع الكبير، فدي لو حصلت يبقى على طول بتلجأ للعمليه. ثالث حاجه وده الاهم، خايف ان العصب يحصل فيه مشكله او irreversible damage، ان هو يحصل فيه خطر او اصابه او تلف ما اقدرش اعالجه تاني. فانا لو حسيت ان دي مشكله ببدا الجا على طول. والجراحه هنا نوعين، يا اما بفتح مباشره وابدا افتح من فوق وافتح الجسر اللي انا اتكلمت عليه واوسع الاوتار اللي موجوده عن العصب، او بدخل بسكوب او بمنظار بدخل جوه بفتح خرم صغير وببدا بشوف جوه بكاميرا صغيره، افتح من جوه انا لاحظت ان في مزنوق هنا فببدا اوسع بشكل معين. بالنسبه للكومبليكيشن او المضاعفات اللي انا ممكن اقابلها هم 3 حاجات بالظبط: نزيف وده متوقع لو طلع دم او حاجه، عدوى لان انا بفتح كده كده فلو المكان مش معقم بشكل كفايه ممكن يحصل لي عدوى، ثالث حاجه ان في احتماليه من الرجوع تاني، يعني ممكن بعد ما اعمل العمليه يرجع تاني بنفس الشكل. نهاية اتمنى انك تعمل لايك واشتراك للقناه وتفعل الجرس وتعمل شير للفيديو بينك وبين صحابك عشان الناس تستفيد بيه على قد ما تقدر، وبس كده. السلام عليكم.